المهندس محمد علي، حضرتك رئيس قطاع التطوير في سي انوفيشن. بتقال لي ان حضرتك احد عباقرة هذا الكيان. احنا قدمنا برنامج على مدى 6 سنين اسمه كاب. ليه 6 سنين؟ اشتغلنا ازاي؟ ايه القواعد الاساسية اللي التزمنا بيها في برنامج كاب؟ يعني الحمد لله على الشهادة دي. بس أنا عايز أقول لحضرتك إحنا تقريبا كل التيم اللي موجود وكل من شارك في سي انوفيشن من أول يوم ليه هو تقريبا لازم يكون بيتسم بده كبرودكت. إحنا البرودكت ده كلنا تقريبا كل واحد فينا بيتعامل معاه على إنه جزء لا يتجزأ من شخصيته. احنا كلنا الباك جراوند بتاعنا كلنا بنشتغل في الاي ار بي ده من ساعه تقريبا ما اتخرجنا على مدى الخبرات والاكسبيرينس. يعني انا تقريبا بشتغل في المجال من 2008. من اول شغل ليا وانا بشتغل في الاي ار بي سيستم دخلت في التفاصيل بتاعته. وصلنا لمرحلة من التمكن ومن معرفة كل تفاصيل السيستم ده. دورنا على كل حاجة محتاجاها المؤسسات، محتاجاها البيزنس موديل المختلفة عندهم العجل ده او ما عندهمش، ان احنا نوفر بديل مصري بكل بعقول مصرية يحاول يوفر لهم كل ده وزيادة. اول حاجة احنا كانت بالنسبة لنا حطيناها قدام عينينا هي البيزنس ستاندرد بتاعت اي حاجة بنعملها. يعني احنا مش مجرد هننفذ حاجة او هننفذ بيزنس نيد او حاجة بتتقال لما نقعد في ميتنج بنعمل بيزنس اناليسز للشركة او للمنظومة او للمصنع اللي احنا رايحينه. نسمع كتير قوي كل المعطيات اللي عندهم. مش كل اللي بيتقال بيتنفذ، او مش كل اللي بيتقال يتعمل، مش عشان احنا مش عارفين نعمله، بس عشان هو ممكن يخالف ستاندرد في البيزنس، ستاندرد في الاكاونتنج، ستاندرد في الفاينانس، وده احنا ما بنقبلش بيه وده احنا مش بنعمله في كاب. فمن اكتر المميزات اللي موجوده في كاب هو انه مطابق للستاندرد بتاعه البيزنس والمعايير المحاسبيه والهندسيه في كل المجالات او في كل الموديولز اللي موجوده فيه. الحاجه الثانيه برضو اللي احنا شفناها بالنسبه وتخص الجزء بتاع الار ان دي يعني، واشتغلنا عليه الفتره اللي فاتت كويس، ان احنا في عندنا لما رحنا شركه واثنين وثلاثه وعشرة، الناس دي بتبقى عندها مشاكل ان هي محتاجه تشتري سيستم واثنين وثلاثه لحاجات معينه، وده طبعا بيتطلب كواليفيكيشن لناس تبقى موجوده عندهم بتكاليف باهظه الثمن. هي موجوده ولا لا؟ هل البرامج دي في اكسبيرينس ليها تقدر تديرها وتشغلها ولا لا؟ دي بقى مشاكل كتير بتقابلهم. احنا خدنا النقطه دي وخليناها نقطه قوه عندنا. ازاي؟ ان انا خليت الموديولز اللي موجوده جوه كاب هي كل الموديولز اللي محتاجاها الشركات المختلفه بالاكسبيرينس اللي عندها موجوده في سيستم واحد، بتانتجريت مع الاي ار بي اللي عندك، او لو انت ما عندكش هي بتقوم از ستاند الون ابلكيشن كامل متكامل مش محتاج حاجه جنبه. عندنا الموديول للاتش ار متكامل، عندنا موديول للبلاننج والبرودكشن متكامل، داخل فيه جزء من الاي اي اللي هو حديث العالم دلوقتي. احنا فكرنا فيه من قبل كده بشويه. يعني كان بيعتمد على الذكاء الاصطناعي في الاساس. في جزء كبير من الموديولز فيه داخل فيها ان انا ازاي اخلي السيستم يساعدك ويطلع لك البيست براكتس بتاع حاجات كتير. لما اجي اقول لك حط لي خطه الانتاج وانا اكون مغذي السيستم طبعا بشويه كريتيريا معينه، وبدوسه زرار واحده السيستم يطلع لي احسن بلان طبقا للي انت حاطته لي ده.